السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ واش كتعاودوا؟ واش نتوما كتصبحوا على هاد الروينه وعلى هاد الكوزينة مقربله وكلشي مرون؟ الصراحة بعدا كاينه انا السبت والحد ما كنساليش من الروينه ومن الكوزينة ومن الشقة ومن الصابون، ما فهمتش علاش. واش كاع الناس اللي العيالات اللي خدامين بحال هكا ولا غير انا؟ والله ما عرفت. هنايا صافي صبحت على هاد الكوزينة، مشيت باش نغسل هذوك الميعنات. انا مهم البنات، انا شحال هادي ما بارطاجيت شي فيديو، شحال هادي ما لحت شي فيديو. انا كنت كنلوح على فيديو ديال الشهيوات، صافي قررت بحال هكا نبقى نبارطاجي معاكم زعما السبت والحد ال week-end اشنو كندير فيه. صافي انا خديت الميعنات ديالي وغسلتهم، وكنتمنى انني نلقى تفاعل من عند البنات ويبارطاجيو الفيديو ديالي، لان الصراحة انا ما بقيتش كنلوح، ولكن جاني واحد الانذار زعما الا ما لحتيش ما بارطاجيتيش زعما الفيديو هذاك الشيء غادي يبقى يسدوا لك القناة. صافي قلت هنا علاش ما نبقاش نبارطاجي غير داكشي اللي كندير السبت والحد، يعني غير ال week-end وصافي. كما كتشوفوا غسلت هذوك الميعنات، ما تضحكوش لي على الشبكة ديالي، انا باقا ما عنديش شبكة، يعني انا يلا تحولت لداري، يعني الدار اللي سكنت فيها يلاه باقا جديدة، يعني باقا ما حتى حاجة ما عندي، يعني غير ميعناتي على قدي وداكشي على قدي. صافي هنايا مشيت غادي ناخذ واحد شوية ديال ossobuco هو اللي غادي نديرو. صراحة دابا الدجاج ولا غالي، ما بقيناش كنقدروا ندخلوه، ولا 28 درهم 30 درهم، يعني بزاف. كل منطقة والثمن اللي دايرة، ما بقينا كنفهموا حتى شي حاجة، هادشي كاع ما بقى مقاد، غير زيادة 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 زيادة. هاد البلاصة بهاد الثمن، هاد البلاصة بهاد الثمن، وهاد البلاصة بهاد الثمن. ايوا الله يدير شي تاويل وصافي، هادشي اللي كاين، والله يحسن العوان والله يشوف زعما من اي واحد على هاد الغلاء ديال الاسعار وهادشي. ايوا كما قلت لكم صافي هنا رقدتو في العطريه، كما كتشوفوا درت شوية الضويمه ديال الزعفران، شوية الربيع والثومه وشوية ديال السمن. صافي غنرقدو، راكم نتوما عارفين الترقيده ديال هذا الدجاج. صافي خديت هنايا شي البطاطا، غندير لهم غير بطاطا فريت وندير لهم شوية ديال الشلاضه ونمشيو نكملوا الشقة الاخر ثاني نشوفوا اشنو غنديروا. الصراحة النهار كيكون كيطير مع هاد الساعة حتى هي اللي كتكون زايدة كيطير، ما كيبقاش لك الوقت لا فين تخرجي لا فين تدوري لا فين ديري حتى شي حاجة، يعني بحال كتجلسي داك النهار غير على قبل الشقة. والله ما عرفت واش كاع الناس هكايا ولا غير انا، surtout دابا الوليدات ملي كيكبروا عاوتاني كيتقلوك، صافي ما كيبقى عندك لا وقت لا فين تخرجي لا فين تدوري. فهنايا خديت البطاطا قطعتها لهم فريت كما قلت لكم، غناخذ ندير لهم شوية ديال الخيزو مع محكوك مع الخيار، نحكو ليهم وهادشي اللي كاين. وكنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو وتدعمونا، اللي شاف الفيديو يدير لينا اشتراك، يدير لينا like، يشجعنا ويبارطاجي الفيديو، غير باش زعما غير باش ما تسدش ليا القناة وصافي. اما زعما انا راه ما عندي باش غرض، انا كما قلت لكم انا كنت كنبارطاجي بحال هكايا شهيوات، mais دابا مش شحال هادي ما بارطاجيت، فقلت نبارطاجي معكم داكشي اللي كندير في النهار ديالي. خديت الخيزو كنحك فيه، نحك داك الخيزو، نحك عليه داك الخيار ونعصر عليه الليمون حتى هوايا اللي ولا الليمون حتى هو ولا طالع لي كما كيقولوا الشان، حتى هو ولا ب10 دراهم، حتى هو 10 دراهم. والله يحسن العوان، هادشي اللي كاين. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكنتمنى انني نكون خفيفة عليكم، وما تنساوش كما قلت لكم اللي شافت الفيديو تبارطاجي وتشجعنا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. صافي خديت اللويمينات مشيت نعصرهم، وغنمشي باش نكمل الروينه ديالي ونشوفوا اشنو غادي نديرو ملي غنساليو، يعني ما غنجي نسالي انا الروينه تيولي الليل. صافي هنا خديت هذاك عصرت عليهم دوك اللويمينات وغنخليهم. وقلت ندير واحد العوصر ديال الحامض كما كتشوفوا، غندير فيه نحك فيه واحد الحويمضه، غير نحك غير داك البيض ديالها هذاك الصفر، يعني ما تحكوش حتى يوصل للبيض، الا وصل للبيض كيعطي المرونة. صافي غنحكو نعصرهم ونزيد عليهم السنيده، صافي نخليها حتى تبرد، ونزيد فيهم واحد الاترو ديال الماء ونطحنهم ونصفيه. هذا الحامض هذا صراحة ما جابو الراجل ديالي، ولكن ما فيهش الماء بزاف، ما عرفش ياخذ الحامض، ما فيهش الماء بزاف. المهم انا راه عصرت ولكن راه عاوتاني زدت الحامض، يعني ماشي درت غير هادوك، زدت عاوتاني شوية ديال شي جوج حامضات. صافي تاخذوا السنيده على حساب الذوق. هو صراحة الحامض كتبغي شوية فيه الحلاوة باش يجي بنين. ايوا ندوزو نشطبو، نحيدو علينا هاد الروينه ديال هاد الكوزينة. راه اللي ما عندوش صراحة البلاكارات والله الا كيتمحن. دابا انا مازال ما عنديش بلاكارات، يعني الا صايبت الكوزينة كنتمحن شوية في الغبرة كتدخل ليا لداخل، وخاصني نجففها وخاصني نحيد دوك الماعن ونبقى نشطب تحت منهم. صافي هنايا غادي نمشي ناخذ دخلت عاوتاني للطواليت حتى هي نجمعها. صافي جمعت الطواليت وهنا وجدت الغديوه ديالنا كما كتشوفوا. هذه هي الغديوه، نمشي نغدي دابا الدراري وندوز ندير واحد الماسك ديال الرجلين. انايا رجليا ولاو كحلين بالشمس، surtout من السروال، يعني من السمطه ديال السروال تحت كما كنقولوا. الا كنتي لابسه سروال slim ولا كولون، من تحت هذيك ال partie من تمايا لتحت ولا كيوليو كحلين، ما عرفتش علاش كتشد ليا فيهم الشمس. صافي هنا كما كتشوفوا غنبارطاجي معكم هذا الماسك. صراحة كنت كنديرو شحال هادي وزوين والله العظيم، وتتبان لكم النتيجة من اول مرة، اول استعمال كتبان لكم النتيجة. كما كتشوفوا هنا خديت شوية ديال الصابون البلدي وشوية ديال التحميره وشوية ديال النيله كانت عندي، وهذيك شوية ديال هذيك التبريمه الصحراوية. بغيتو ديروها ديروها، ما عندكمش ما ديروهاش، ماشي ضروري، حيت انا عندي درتها. صافي زدت هنا التبريمه وغنزيد شوية ديال داك سميتو ديال التحميره باش غنديرها على جوج الخطرات. صافي وطليوها رجليكم. الصراحة هاد الوصفة زوينة والله العظيم، وكتبيض رجلينا. هادشي كما درت لها انايا، طليتها في رجليا وغندير ليها السلوفان ولا ديري ليها بلاستيك ولبسي عليها شي قشرات. صافي هنايا مشيت غادي ناخذ غندير ليهم صراحة غير سباكيتي على شكل كغاتان وصافي بالبيشاميل. هادشي اللي كاين، وهذا هو كيفاش كيدوز النهار ديالنا. الصراحة انا بعدا نهاري تيدوز مشارجي. صافي هنايا خديت باش نصايب ديك la sauce، درت سباكيتي كتسلق. هنا غنمشي ندير لهم ديك العطريه، ديري داك الحكاك فوق فقصوني هذوك الغطايات، انا غير كنحيدهم خصني نشدهم ولاو كيطيحوا ليا، ما عرفتش علاش. غير كنبغي نلوح العطريه كتقلب ليا، وما كاين ما احسن من صراحة من الحكاك اللي كيتحلوا ديري بالمعلقه، تهزي العطريه اللي بغيتي بالمعلقه حتى يعني حتى سميتو القرعة كتبقى نقية. هادو كيترول لك القرعة وصافي كيخسروا هادوك وكيبدا يطيح لك وتبدا توحل لك في هذوك التقيبات. وان شاء الله كنتمناو حتى هما تجيو وقيته ديالهم ونبدلوهم ونشريو شي وحدين حتى هما زوينين. انا يعني الكوزينة ديالي يلاه باديه، ما نكذبش عليكم، انا يلاه باديه، ماشي باقا ما حطاش اي حاجة في بلاصتها. انا كنهضر معكم هنا وكنضارب مع ولدي، كيجيب ليا ديك السوبيره طيبت ليه القليه، كيجي كيحط لي كيقول لي كي ماما كولي. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى انكم تشجعونا وتدخلوا للقناة وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو. وهادشي هو الروتين. صافي حيت سباكيتي درت على هذيك la sauce، mais درت على غير la sauce ولحتها نيشان في هذا الطاوه ديال الزاج. صافي زدت عليها شوية الطون، تقدروا تزيدوا عليها الكفتة، تزيدوا عليها la dinde اللي عندكم ديروا. صافي انا درتها غير بالطون وصايبت sauce béchamel، راه كلشي كيعرفوا، كلكم كتعرفوا تصايبوها. وغنحك على شوية الفرماج وغندخلها للفران. وهذه هي العشيوه ديالنا، ونهاركم مبروك. وكنتمنى كاع اللي شاف هذا الفيديو بارطاجي باش يطلع لنا القناة شوية ويكون عندنا تفاعل. وكنتمنى نتمنى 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 زعما كاين يتفاعلوا معايا في هذا الفيديو. وهذه هي العشيوه ديالنا.